المحبين ما باعوا وفي. مني ضيف جاي ولا عاجرتك لا في الفاي اللي فيك الضيعة والمنزل اللي محبين ما باعوا وفاي. ولما المصطفى دور ومثل وكبر كل كبر مرجع فصول الرواي رحت تبعت وراي وخفت تزعل اذا ما جيت اتحدى كاي. انا لومي يا حالي كيف بقبل نازل شخص مش من مستواي لانه اجهل واجهل واجهل من الاخوه بمملكه القراي. ابعث لي شخص عنده عيار اثقل وجب له محبره وجب له دفتر وريشه ودواي فاشرح له عن الاول الاكمل وهو يسطر فصول البدايه. كولومبوس كان اول من توصل عكشف الغرب بشعاع الهداي. وانت اخر مسافر روح ارحل وحي قبل منك شكراي. واول رائد على النجم نزل اشعه تكشف اسرار العنايه. عكس اخر كسيح الما تنقل عدر بالبيت الا العصاي. واول رائد على النجم نزل اشعات تكشف اسرار العناية عكس اخر كسيح الما تنقل عدر بالبيت الا بالعصاية. انا اعطيتك حقايق ما منجهل حقيقتها بعد علم الرعاية اعطيني بحث من ذات المعدل كفانا مهزل وضحك ودعاية. انا اعطيتك بحث انا اعطيتك حقايق ما منجهل حقيقتها بعد يوم الرعاية اعطيني بحث من ذات المعدل كفانا مهزل وضحك ودعاية. انا ريس وفد عبحث مؤفل وقلت اخر عضو بوفد الحماية. انا اللي بحكي انا اللي بدرج الجدول انا اللي بقطع وبوصل كل غاية. انا اول الصندوق اجمل من خدود الصبايا والمراية. وقلت في اخر الصندوق مهمل ضرب فيك العطب بدك انفاية. يا اخر اتر في كاسة العلقم يا اخر خيط ع كعب العباية. اتفضل صد قرار المعجل اجت خلفك مراصيل النهاية. ومهما تراوغ وتطلع وتنزل ومهما تزحف وتطلب رضاية رح تبقى الاخير وتضل اول ولا بسمح لك القدام تمشي لأني معودك تمشي وراي. التقيت بقش زقوه الصنابر
يا عقل منين جاي الوين عابر انت اي تبقاش دقبر قال لي كتير شفت الاشحافي من حبوب الشعر قال لي كتير شفت الاشحافي من حبوب الشعر قص الدوابر وشفت اول شخص نايم وغافي مكتف جامح بعش الاوابر انعرض على المقبرة ارتد بتجافي ما ابنه جنازته وكل المقابر يا ابو مصطفى وقال لي شفت اول شخص غافي مكتف جامح بعش الاوابر انعرض على المقبرة ارتد بتجافي ما ابنه جنازته وكل المقابر رح بعطيك شرح بهالاوافي شو مجرم اولك من عهد غابر رح بعطيك شرح بهالاوافي شو مجرم اولك من عهد اغابر اول قوم ما خاف المخافي من الرحمن والايمان صابر وميتب في حيدر مسافي سنة قبلوا على المجموع كافي هيدا مثل ما آخر مساب وجابر ظهر عدلوا على المجموع كافي هيدا مثل ما آخر مجابر منعهم بالظواهر والخوافي يسبوا مجد سلطان الأكابر منعهم بالظواهر والخوافي يسبوا مجد سلطان الأكابر هيدا آخر اللي عنده مصافي بعين الأول يشك الميال وكفى هرقد يا رجال اللطافي عرفت الشعر شو معبي عنابر كفى هرقد يا رجال اللطافي عرفت الفكر شو معبي عنابر اختم الحفل وعطينا لسان دافي بكلام يكون كسر الشعر جابر اختم الحفل وعطينا لسان دافي بكلام يكون كسر الفن جابر وحتى تعرفوا من الزرافي خدوا لا مكنة التسجيل عنا وتلون المطابع والمحاضر ما خفنا عصر او طول الليالي ولا نبحد ديوك الارتجالي بجنوب بلادنا بربوع حرة بنينا قصور ورفعنا علامي عجبني المصطفى الاخر وطرى حديث ورشرش كنوز الغوالي أنا مثله بيوم الحرب ذرة مجال النسر أقصر من مجالي اعتبري يا عرب صليم مرة التقى الخيل الجنوبي والشمالي وكانوا هون درة حب درة شعاع المجد فيهن عميلالي ومهما مسكوا بالكاسات مرة ونجرح قلب معصور الدوالي معاني شعر من برا لبرا النوايا صافي والقدر عالي ان شاء الله بهالمحبة المستمرة نبقى للأمان وللعدالة وليالي جنوبنا تبقى مصرة رسالة شاعر المنبر ونحنا نصون الحق ونصون الرسالة